السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أصدقائي متابعيني محبيني أينما كنتم، مساء العافية عليكم. جيتكم اليوم وفرت لكم هذا تكرمون النعال الطبي، كلش روعة، سعره بيت 500 دينار، كل اثنين بألف، كل اثنين بألف. الذبي باب الصحيات يفيد، كل اثنين بألف. عنواننا ديوانية، شارع الوقفة. الوقفة. وين أحمد الفريجي؟ راويهم اياه أحمد الفريجي. هذا أحمد الفريجي، تحياتي إله. مقابله هذا أحمد وأنا مقابله أبو المخضر أحمد الفريجي. لا تنسون هذا عنواننا. بعد شنو عندك؟ الانستغرام الوحيد الموثق بعلامة زرقاء. على راسي. اعزائي اصدقائي متابعيني محبيني اينما كنتم، الى اللقاء مع ابو دعاء. عروضنا ما راح تخلص ابد وياكم.